كثير أنا ممنونك أو thank you. كلها عبارات بنستعملها لما حدا يقدم لنا معروف أو يعمل معنا خدمة معينة. كيف رح يكون الوضع لما ليث أو مصطفى يشكروا ناس ما بيعرفوهم على ولا إشي؟ شكراً على كاسة القهوة اللي جبتي لي إياها. شكراً شكراً. يسلموا ايديك. شكرا. عفوا. صحه وهنا. صحه وهنا. بس حبيت انه اشكرك على اخر مره. شكرا كثير لك والله. يعني انا صراحه ما حسالك المعروف. شكرا لك كثير. ها عن ايش؟ على اخر مره شكرا لك كثير. شكرا. كمان مره بدي اشكرك على اخر مره بس عشان يعني صراحه انت كثير يعني نايس. كثير كثير نايس. لا بس عم بشكرك يعني بس هي تحكي لي عفوا؟ لا والله ما عندي. يعطيكم العافية شباب. شكرا لكم. شكرا لك. شكرا شكرا لك كثير والله. شكرا لك على اخر مرة يعني صراحة ما قصرت معي بالمرة. شكرا لك كثير. يسعدك حبيبي. الله يسعدك على راسي. شكرا. اشكرك كمان مرة عشان الصراحة يعني قد ما اشكرك ما بعرف قديش لأي مدى يعني. حبيبي الله يسعدك. شكرا لك. حبيبي الله يسعدك. شكرا شكرا. شكرا. عفوا. شكرا بس. شكرا شكرا. يسلموا ايديكي ما قصرتي والله. اشو مش متذكره؟ لا مو متذكره اشي. ليش شكرا؟ يعطيك العافيه. اشو وشكرا. شكرا اشو. عشان هلا حتروحي تكبي لي هاي على الزباله. ليه انا اكلها؟ يلا. لا بابا. شكرا لك. ما قاعد بتوصل لعلى. علا مش متذكر يا زلمه. شكرا شكرا. طب قل لي شو ما شاء الله قد ما هو متواضع يعني بيحاول يعني انه فاهم علي كيف انه ما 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 يحكيها يعني فهمت علي بس هو يعني والله شكرا يعني هو هو بيعرف هو بيعرف. لا والله ما نعرف. والله هو بيعرف يا زلمه. مش عارف قاعد علي انا بس مش معك فاهم. والله ما انا فاهم. اسمع انت والله جد شكرا والله. انت مش انت ناسي يا زلمه ولو؟ والله ناسي. طب اسمع احسك كثير طويل ممكن تنزل. انا لاني كثير قصير تحت طلع. والله الشاب صاحبك هذا جد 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 زوق يا اخي. مو هو يهض مديح ذم بالعقل او مديح مش فاهم انا او مديح مديح. لا مديح مديح طبعا يا زلمه ولو. يلا يا زلمه مش علينا الحركات. والله متواضع الشاب والله انه متواضع على راسي. خليني انا اروح. تمام بقول لك بعدين. طيعني. وين ترد القاك انا صاحبي. يلا يلا القاك. كيفك؟ بس حبيت اني اقول لك شكرا على اخر مره. شكرا كثير يعني. شكرا لك كثير. شغل انا اصلا. ايه على ايش؟ على اخر مره لما ساعدتيني. شكرا لك كثير والله. شكرا. ساعدت حدا اصلا؟ ايه انا ما حدا اصلا. والله انك كثير نايس يعني حتى انك مش متذكره فشكرا لك كثير. شكرا شكرا على اخر مره انت اعطيتيني وراء من عندك فحبيت بس احكي لك شكرا. عفوا. شكرا لك والله عن جد يعني. شكرا. شكرا كثير لك لاخر مره. شكرا كثير. شكرا شكرا. بس حبيت اني اشكرك واحكي لصاحباتك انهم كثير محظوظات يعني انهم هم صاحباتك فشكرا لك كثير. شكرا شكرا. شكرا كمان مره. شكرا.
طيب اوكي بمزح معكم، في كاميرا خفيه هنا يعني مش مجنون لهالدرجه يعني انا اكيد يعني. انت شهيدتك تطلع الفيديو صح؟ هاي بس في كاميرا هناك. او ماي جاد. طيب اوكي بمزح معك، في كاميرا خفيه هنا عم سوي لك مقلب. احنا كثير اسفين ناس عشانك وانت عم تدرسي الاشي بس في هناك كاميرا. بقول ما شايفتك. في بس كاميرا خفية عند الشاب محمد. شكرا يا شباب، شوفونا بالحلقة الجاية يا جماعة.